يا مساء الفل والياسمين على كل اخواتي وحبايبي متابعين قناة قصص رعب عن العالم الخفي. النهاردة هكون معاكم بقصة جديدة بعنوان لعنة كتاب. القصة للكاتب العبقري خالد فودة. وبعد المقدمة دي أقدر أقول لكم يلا بينا نبدأ قصتنا. أنا مش هحكي أي حاجة عن تفاصيل حياتي الشخصية، كل اللي هتكلم عنه التجربة الصعبة اللي أنا مريت بيها ولسه مأثرة فيا لحد وقتنا هذا. أنا بدأت حكايتي في اليوم اللي حبيت أتعلم فيه السحر، وكانت الطريقة الوحيدة المناسبة ليا إن أشوف ساحر وأكون تلميذه وأتعلم منه كل حاجة. وفعلا بدأت أدور لحد ما وصلت لساحر اسمه مجاهد. وبعد ما عرفت العنوان وقدرت أوصل لمجاهد وعرفته على نفسي وطلبت منه إن أكون تلميذ وأتعلم السحر. رد مجاهد كان غريب: أنا موافق، بس أهم حاجة تكون عارف عشان تتعلم السحر لازم يكون قلبك ميت وتنفذ كل حاجة أطلبها منك، وبعدها أعلمك كل حاجة عاوز تتعلمها. أنا رديت عليه بكل ثقة وقلت له أكيد قلبي ميت، وإلا ما كنتش جيت لك لحد هنا، وعلى أتم الاستعداد إن أنفذ أي طلب مقابل إن أكون ساحر متمكن. مجاهد بدأ يقول لي تمام، النهاردة بالليل هطلب منك طلب وهيكون أول تجربة حقيقية ليك. لو نجحت إنك تنفذ الطلب ده بقلب جامد هتبقى خلاص تلميذ من تلامذتي وهعلمك كل أسرار السحر. أنا قلت له اطلب الطلب اللي انت عاوزه وأنا أوعدك إني هنفذه. مجاهد قال لي كتاب هتجيبه من المقابر، بس ما تخافش عشان أول مرة ليك مش هتروح لوحدك، أنا هبعت معاك واحد اسمه محمود من تلامذتي، بس انت هتاخد الورقة دي وتخليها في جيبك وما تطلعهاش غير لما محمود يطلب منك انك تقرأ اللي فيها. اتفقنا؟ أنا قلت له اتفقنا، وما تقلقش أنا قلبي جامد وهنفذ لك الطلب اللي انت عاوزه وهرجع ومعايا الكتاب. وبعدها خرجت أنا ومحمود واتجهنا للمقابر، وكانت تقريبا الساعة 1 بعد منتصف الليل. أول ما وصلنا المقابر بدأنا نمشي جواها لحد ما وصلنا عند قبر معين، وبعدها محمود وقف وقال لي يلا بينا عشان هنفتح القبر ده وهننزل نجيب الكتاب اللي طلبه منا سيدنا. أنا لحد اللحظة دي ما كنتش خايف، ممكن فعلا يكون قلبي ميت، وبدأت أفتح القبر وبعدها نزلت أنا ومحمود. الإحساس اللي حسيته أول ما نزلت القبر كان مش مجرد خوف، أنا وصلت لمرحلة إن كنت بموت من الرعب. وبدأت أقول لمحمود يلا نمشي من هنا، يلا يا محمود الله يرضى عنك. محمود بكل ثقة كان بيرد وبيقول مش همشي قبل ما أخلص اللي أنا بعمله وأنفذ الطلب اللي سيدنا مجاهد عاوزه. أنا قلت له أنا جسمي بيترعش، أنت عارف إيه اللي أنت بتعمله ومدرك إحنا فين دلوقتي؟ محمود وهو بيضحك بيقول لي عارف، وإيه المشكلة؟ يعني أنا في قبر وبنفذ أمر سيدنا مجاهد. أنا بدأت أقول له بس ده حرام يا محمود، الميتين ليهم حرمة، أنا مش عارف كتاب إيه اللي هيكون مدفون مع الجثة ده. محمود بدأ يقول لي ولا حرام ولا حاجة، ما تكبرش الموضوع قوي كده، هو صحيح الميتين ليهم حرمة، بس لما أنت خايف كده رحت لسيدنا مجاهد ليه وقلت له خدني تحت طوعك وإنك عاوز تكون ساحر، وكنت بتتكلم بثقة إنك هتنفذ أول طلب. اسمع الكلام يا ابني ونفذ أوامره وكمل شغله وانت ساكت ويكون في علمك المرة دي أنا جيت معاك عشان انت أول مرة ليك، لكن بعد كده أي طلب هيطلبه منا سيدنا انت اللي هتروح، وبعدين احنا ملناش دعوة بمكان الكتاب، احنا بننفذ أوامره وبس. أنا مش فاهم ليه سيدنا اختارك انت مخصوص عشان تيجي معايا نجيب الكتاب مع انك شكلك جبان وقلبك ضعيف. أنا مش عارف انت اتحدفت علينا من انهي داهية بالظبط. أنا جيت أرد عليه وأنا متعصب لقيت محمود بيقول لي اسكت، أنا مش عايز غلبة، نور بالكشاف ناحية الجثث عشان ننفذ أمر سيدنا ونطلع بالكتاب.
بعدها نورت الكشاف ومحمود راح ناحية جثة من الجثث الكتير اللي مرصوصين في القبر. الجثة اللي وقف قصادها محمود كانت الجثة الوحيدة اللي الكفن بتاعها لسه مربوط ومش متهوي زي كل الجثث. وبعدها محمود قعد على الأرض ومد إيده على الجثة وفك الكفن خالص عشان يخرج الكتاب. وأول ما مسك الكتاب بإيده الجثة اتحركت وبدأت تخنق محمود. في الوقت ده صوت مريب طالع منه محمود، صوت أشبه بواحد بينازع الموت. طلع الورقة اللي سيدنا اداهالك وقراها بسرعة. متوتر وخايف بجد طلعت الورقة من جيبي، وأول ما بدأت أقرأ لقيت جثة واقفة بتبرق لي بعيون كلها شر وبتتحرك ناحيتي وبتقرب. بدأت أقرأ بصوت مهزوز من كتر الرعب وبدأت أقول: أطلب من تهرش ملك الجن وعمار المكان أن يأذن لنا ولخدامنا بالدخول. في اللحظة دي صوت صراخ عالي خارج من كل جثة موجودة في القبر، والجثة اللي كانت بتتحرك وجاية ناحيتي واقفة مكانها وما بتتحركش خطوة واحدة. رجعت بصيت على محمود بخوف، لقيته واقع على الأرض وبيقول لي: كمل قراءة بسرعة، كمل العزيمة بسرعة، هنموت. أنا بدأت أكمل بقية العزيمة: أيها الأموات، اخضعوا بحق دعوة الزجر وبما تحتويها من أسماء الشياطين الأرض وملوكهم. اتركوا لنا ما جئنا لأجله أيها الأموات. اخضعوا لأمر سيدنا السيد الحصين بأمره وأمر ملوك الجن السفليين. وبعد ما خلصت قراءة العزيمة الصمت غطى على المكان كله، وبعدها بتظهر من كل أركان القبر كائنات قصيرة شكلهم غريب. بس في لحظة حصلت حاجة غريبة، كل اللي كان بيظهر النار تمسك فيهم، وسمعت صوت أكنه طالع من جوه الجحيم، صوت الكائنات دي وهي بتصرخ، وفي خلال لحظات الصوت اختفى. بصيت على محمود لقيته مبرق عينه، وعينه كلها بقى لونها أبيض وبيترعش وبيطلع من بقه رغاوي لونها أسود. بدأت أقرب ناحيته وحاولت أهزه جامد عشان يفوق. سمعت صوت طالع منه خلاني أرجع خطوتين لورا، بس خبطت بظهري في حاجة أنا مش عارف هي دي إيه. الحيطة بتاعت القبر؟ لا، عشان الحاجة اللي اتخبطت فيها كانت ساقعة جدا شبه التلج، وأكيد لو دي الحيطة مش هتطلع نفس الصوت اللي خرج من محمود. في اللحظة دي قررت إن مهما حصل مش هبص ورايا. وقعت على الأرض وأنا خايف من الرعب، بس فجأة حاجة غريبة وقعت على راسي، ومن نفس المصدر الحاجة اللي جات على راسي وقعت قدام رجلي. حاجة لونها غريب ما قدرتش أميزها بسبب الإضاءة الشبه منعدمة في القبر. غصب عني لقيت نفسي برفع راسي لفوق عشان أبص على مصدر السائل اللي بيقع قصادي، ولقيت وراي جثة واقفة بتبصلي، وكانت هي مصدر السائل الغريب اللي نزل على دماغي من شوية. نفس الرغاوي اللي كانت طالعة من محمود لونها أسود، بس الجثة كانت واقفة متجمدة بتبص لي بس وما بتتحركش كأنها تمثال. عيني جت على محمود لقيته قام وبيقول لي بطريقة كلها حزم وشدة: يلا نمشي حالا. بسرعة لقيته وهو ماسك الكتاب في ايده وطلع على سلم القبر، وانا طلعت وراه بخوف. وانا على السلم وجهت الكشاف جوه القبر. الجثث كلها كانت واقفة ظهرها لينا، لكنهم حركوا دماغهم من ناحيتنا وابتسموا ابتسامة مليانة شر. وسمعت صوت طالع من جوه القبر بيقول: كنتم في حضرة آل ممدوح وقد اقتحمتم ثباتهم السرمدي، أنتم من جنيتم على أنفسكم. خرجت بسرعة وقفلت القبر وجيت أكلم محمود، ما بينطقش حرف واحد، لكنه جاوبني لما سألته عن الكتاب وقلت له هنوديه لسيدنا إمتى. محمود بصلي بصة غريبة وقال لي الكتاب هيبقى معايا لحد الصبح وأنا اللي هوصله لسيدنا، وسابني ومشي. أنا مشيت وأنا مستغرب من اللي حصل في القبر. ما كانش فاضل على الفجر غير دقايق، وبعدها وصلت البيت وفضلت قاعد لحد ما النهار طلع، وبعدها جريت على سيدنا الشيخ مجاهد. بس الغريب إني لقيت محمود واقف قصاد بيت سيدنا ومعاه الكتاب، وأول ما شافني لقيته بيقول لي: أنت اتأخرت ليه؟ أنا مستنيك من بدري.
لسه هرد عليه لقيته بيقول لي انت لسه هتتكلم؟ يلا بينا ندخل لسيدنا بسرعة. دخلنا البيت، لقيت سيدنا مجاهد قاعد على الأرض ونازل على وشه غضب ربنا، بس أول ما شافنا قام جري علينا وشد الكتاب من إيد محمود، وبعدها فتح الكتاب، وبعد ثواني قال طمنوني إيه اللي حصل في قبر آل ممدوح. محمود رد عليه وقال له كل اللي حصل معانا بالتفصيل. حسيت إن سيدنا مجاهد كان متوقع اللي حصل وقال أنا كنت عارف وعامل احتياطاتي كويس. كان باين على وش سيدنا مجاهد الفرحة إن الكتاب بقى في إيده، بس الفرحة اتحولت لرعب بدأ يظهر على ملامحه بعد ما أنا قلت له كل اللي شفته وأنا خارج من القبر، وقلت له على اللي أنا سمعته. سيدنا مجاهد بسرعة سابنا ودخل الأوضة بتاعته. دخلنا وراه، كان هو بيدور في وسط الكتب القديمة وإيده بتترعش لغاية ما لقى كتاب. فتح بسرعة على صفحة معينة وبدأ يقرأ بصوت عالي: بحق خدام يوم السبت من الملوك العلوية الملك كسفائيل ميمون أبا نوخ من السفليين، أطلب أنا خادمكم المطيع جنودكم للحماية من المغضوب عليهم وكبير عائلتهم آل ممدوح ابن محسنة العجوز، بحق الشق الأسود الحصين يا ميامين أجيب وبحق ما نطقت من أسماء، بحق ما عهدت عليه ملوككم وأسيادكم أن تطوقوني بحمايتكم، أسمعوا وأطيعوا الآن الواحة الواحة. في اللحظة دي الأوضة اتهزت وبدأت تظهر ظلال غريبة حضورها بشع ومرعب، وبعدها بلحظات ظهر كائن من ركن الأوضة. أول ما ظهر كل اللي موجود كان بيوسع له. بعدها الشيخ مجاهد أول ما شاف الكائن ده سجد له على الأرض وقال له بكل فخر: أهلا بخادم يوم السبت الملك ميمون العظيم، طلب من خادمكم المخلص الحماية من عائلة آل ممدوح. بدأ الكائن المرعب ده يرد ويقول: بيننا وبين عائلة آل ممدوح عهد قديم، واللي خد العهد ده ابن إبليس الأكبر الملك عزازيل، نحن لن نستطيع أن نقدم لك أي شيء، من تجرأ أو اخترق يحترق. سيدنا مجاهد كانت ملامح وشه كلها رعب وخوف، وبدأ يرد على الكائن الغريب ويقول له: يعني إيه؟ أنا خدمتكم وسجدت ليكم، وليه عندكم الحماية؟ أنا خادمكم المخلص، ما تسيبنيش. بس في لحظة واحدة الكائن اختفى وسمعت صوت جاي من جنبي، بصيت لقيت محمود بيضحك بطريقة غريبة وبيقول بصوت مرعب: انت فاكر ان اللي انت استنجدت بيهم هيعرفوا يحموك؟ كل دول ولائهم ليا انا حتى بعد موتي. سيدنا مجاهد اترسم على وشه الخوف وقال بصوت مهزوز: مولانا الشيخ ممدوح، انا ما عملتش حاجة، انا ما كنتش اعرف ان ده المقام بتاعك. محمود بدأ يقول: انت هتموت يا مجاهد، طول عمرك تلميذ فاشل، من ساعة ما كنت شغال عندي زمان وانت كان كل طموحك انك تبقى مكاني، من غير حتى ما تتعلم. اللي انت امرتهم يا مجاهد يدخلوا مقامي وياخدوا الكتاب، استنيت بس لحد العمار ما خرجوا وحرقتهم لك كلهم، حرقت كل خدامك يا مجاهد، ولسه هحرقك وهحرق كل اللي اشترك معاك في انه ياخد الكتاب من المقام بتاعي. سلام يا مجاهد. وبعدها في أقل من لحظة واحدة لقيت نار فجأة مسكت في سيدنا مجاهد وفي محمود. أنا شفت المنظر ده، طلعت أجري ووقفت بره البيت، وشفت الناس اللي في الشارع وهما بيحاولوا يدخلوا البيت ويطفوه، بس الغريب إن النار ما كانتش بتطفي. وبعد ما اتأكدت من موت سيدنا مجاهد ومحمود مشيت وأنا مرعوب، وروحت على البيت. عدى يومين وأنا مش عارف ليه ما متش زيهم مع إني دخلت القبر مع محمود. أنا فعلا ممكن أكون نجيت من الحريق، لكن عايش في العذاب كل يوم، بسمع صوت جوه دماغي وهو بيقول لي: من يتجرأ ويقتحم مقامي سيحترق، تركناك لتحذر الحمقى من عدم الاقتراب من مقامي، وإن اقترب أحد من مقامي سوف تنال عقابك أنت التالي. أنا لحد اللحظة اللي بحكي لكم فيها قصتي أنا لسه عايش في العذاب ده ومش عارف أخلص منه. وبكده نبقى وصلنا مع بعض لنهاية قصة النهاردة، وياريت لو القصة عجبتك اوعى تنسى انك تعمل لايك. احب اقولك ان اللايك مهم جدا عشان القصة توصل لاكبر عدد من محبين قصص الرعب،
ويا ريت تسيب لي تعليق برأيك، ولو حابب تدعمني أكتر يا ريت تعمل مشاركة للقصة مع كل أصحابك. ولو أنت أول مرة تسمعني وعجبتك القصة اوعى تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل القصص الجديدة. وبكده أقدر أقول لكم إلى اللقاء قصة جديدة. كان معكم أخوكم شريف شيكو، دمتم سند يا أصدقائي. السلام عليكم.